مرحبا بكم في هذا يعني التصحيح المباشر لا برودكسيون اكريت ديال اولى بكالوريا او لا يعني البكالوريا الحره. دونك يعني دي تكست ارغيومونتاتيف ولا دي برودكسيون ارغيومونتاتيف اللي كنصحيوهم مباشره. دونك ما تنساوش غادي تهبطوا لا ديسكريبسيون ولا الوصف ديال هذا لا فيديو، غادي تلقاو لو ليان ديال ولا الرابط ديال الموقع اللي فيه بزاف ديال الانشاءات، من بينهم هذا الانشاء ومن بينهم انشاءات اخرين بزاف اللي مكتوبين في مواضيع عده واللي قمنا بالتصحيح ديالهم يعني للتلاميذ اللي كيراسلونا في الواتساب. دونك نشوفوا لا برودكسيون ديال اليوم. الصديق ديالكم صيفط لنا اون برودكسيون اكريت اللي فيها لانترودكسيون معزوله بوحدها، لا كونكلوزيون معزوله بوحدها، لو ديفلوبمون معزول بوحدو. دونك لا فورم مزيان محترم لا فورم. نحاولوا نشوفوا donc le contenu شنو كاين فيه. Dans nos jours, certaines personnes pensent que l'étude de la fille est bonne dans la société et d'autres estiment le contraire. Reste serein lequel des deux avis est le plus acceptable. خاصك تما واحد لو بوين دانتيروغاسيون، علامات استفهام اللي داخله في النقط ديال الترقيم. الترقيم راه عليه، يعني النقط ديال الترقيم راه عليهم حتى هما واحد النقطه في لا برودكسيون écrite. Certes, on présente que l'étude on pense que l'étude présente de nombreux avantages. En effet, c'est un droit qui reconnaît les constitutions, que reconnaît les constitutions, d'accord. En plus, les femmes ont le même les mêmes بزاف ont les mêmes capacités. Capacité ماشي بS, capacité CAPACITES. donc capacité intellectuelle ملاصقة، ماشي انتل بوحدها وكتويال بوحدها، intellectuelle ملاصقين هي كلمة وحدة. en revanche intellectuel غادي دير بوين وتكتب مباشرة موراها en revanche، ما ترجعش للسطر. Donc en revanche, cela n'est pas toujours bien. En fait, la place normale de la fille, c'est la maison et se marier. S, ماشي se marier, ماشي C, S, se marier. Point en autre, ما عرفتش شنو هاد الكلمة. pense ENT, donc pense présente, donc l'exclusion, présente des risques, par exemple la violence, le viol, enfin, de compte, personne ne peut trancher la vérité absolue quant à ce sujet, puisque chaque personne voit le sujet par sa manière. MANIE accent grave RE, de sa manière. هاد لا برودكسيون écrite مزيانه في لا فورم، مزيانه في ابارامون بحال دار لو بلون دياليكتيك، يعني كاينين جوج ديال في الديفلوبمون، كاينين جوج ديال لي باراغراف، ولكن في لارغيومونطاسيون ضعيفه بزاف، حيت ما درتيش لي زارغيومون بزاف، درتي ارغيومون واحد الناس لي بور، ارغيومون واحد الناس لي كونتر، وانت اصلا ما درتيليش لينا الراي ديالك شنو هو. دونك لافي ديالك انت واش مع هادو ولا مع هادو ما درتيهش لينا. دونك بالنسبه لينا حنايا هاد لا برودكسيون راها مزيانه. فوزوغي دي نوت على لا فورم كما قلنا، حيت ما درتيش دي زيرو غادي يكون عندك بيان سور دي نوت. ولكن بالنسبه لي زارغيومون راه اشاك باراغراف خصني او موان نعطي واحد جوج ولا ثلاثه لي زارغيومون. ارغيومون واحد راه ما كافيش. دونك راه سميتو لا برودكسيون ديالك فقيره من ناحيه لارغيومونطاسيون، ما فيهاش لي زارغيومون. دونك حاول تقلب على دوطخ ارغيومون ودير واحد دو او تخوا زارغيومون يكونوا مزيانين، باش حتى لا برودكسيون ديالك تكون تزيد طوال شي شويه ويكون فيها ما يتصحح. داكوغ. دونك سينون راه واخا ما كاينينش لي زارغيومون بزاف، راه il peut avoir des notes، راه غادي ياخد دي نوت على لا فورم، على ان ما عندوش دي زيرور في سميتو، على ان عنده لا بونكتواسيون مزيانه. دونك راه il peut avoir حتى ل5 على 10 بهاد لا برودكسيون ايكريت. دونك راه مهم كاينين شي حوايج احترمهم تري بيان مزيان، ولكن لارغيومونطاسيون راه ضعيفه شي شويه، وما كاينش دي زيكزامبل اللي تيشرحوا هاد لي زارغيومون ايتترا. داكوغ، لي سيبور دارغيومون. دونك ما تنساوش اللي بغى يشوف دوطخ فيديو ولا يشوف دوطخ برودكسيون اللي ربما في نفس الموضوع في مواضيع اخرين، ينزل لا ديسكريبسيون ولا الوصف ديال هاد لا فيديو، غادي يلقى فيه لو لين اللي غيديه
طبعا لو سيت ويب اللي فيه بزاف ديال لي برودكسيون اكريت واللي غادي تستافدوا منهم بزاف. ما تنساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، ان جيم وكومونتير بيان سور الا عجبتكم لا فيديو. وتهلاو في راسكم.